الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، ألقيت الكلمة في الحلقة السابقة حول موضوع التقليد، وقد تحدثت أمام ساداتكم تعريف التقليد وفوائده وأهميته ودلائله بكتاب الله تبارك وتعالى. فالآن أذكر عدة دلائل من ضوء أحاديث رسول الله صلى الله عليه وسلم، وحري بي أن أذكر مرة أخرى تعريف التقليد الذي عرف أستاذي الذي يشار إليه البنان وعلى صيته شرقا وغربا، أعني متكلم الإسلام محمد إلياس قهما حفظه الله تعالى، يعرف بهذه الألفاظ: التقليد أن يسلم غير المجتهد في المسائل الاجتهادية القول المفتى به لمجتهد ثبت اجتهاده بدليل شرعي ووصل مذهبه مدونا أصولا وفروعا إلى المقلد بالتواتر دون مطالبة دليل. ولا جرم أن التقليد والاجتهاد ثابتان من أحاديث رسول الله صلى الله عليه وسلم، كما روى الإمام البخاري رحمه الله في صحيحه عن عمرو بن عاص رضي الله تعالى عنه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إذا حكم الحاكم فاجتهد ثم أصاب فله أجران، وإذا حكم فاجتهد ثم أخطأ فله أجر. يا أحبائي في الله، كيف نستدل ونستشف من هذا الحديث أن هذا الحديث دليل للتقليد؟ انتبهوا وركزوا أنظاركم معي. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا حكم الحاكم فاجتهد. المجتهد هل يجتهد لنفسه أم لغيره؟ لو يجتهد لغيره هل يقبل غيره اجتهاده أم لا؟ فلو لم يقبل غيره اجتهاده فلماذا يجتهد؟ فلماذا كلف الله تعالى شيئا الذي لا فائدة به؟ فبالطبع ثبت من هذا الحديث أن التقليد ثابت، وهذا حديث صحيح البخاري. سبحان الله، والله العظيم هذا الحديث صحيح. فأنا أتعجب، ويا للأسف الشديد ويا للعجب لهؤلاء الناس الذين يقرؤون البخاري ويتلونه ويدرسونه ويدرسونه في مدارسهم وفي فصولهم، فلماذا لا يعملون هذا الحديث؟ فلماذا لا يقلدون الفقهاء؟ طيب يا عباد الله، أنا أسلم أننا لا نرى لفظ التقليد في هذا الحديث، لكن ليس معناه أن لا نجد معنى التقليد ومفهومه في هذا الحديث. فكيف؟ أنا أضرب لكم مثلا: أحد يريد الاعتراف وينقد أني لا أسلم التوحيد. أنت تقول: يا أخي ما بك، لماذا لا تسلم التوحيد؟ هو يقول: لأن لفظ التوحيد لا يوجد في كتاب الله تبارك وتعالى، فكيف لي أن أسلم التوحيد؟ أنا أسألكم يا أيها الإخوة، فكيف تجيبه؟ وبالطبع أنت موحد،
بالطبع أنت تسلم التوحيد، فكيف تجيب لهذا الرجل؟ يا أخي، أما بك وأليس لك أن تتلو سورة الفاتحة في الصلوات؟ وأليس لك أن تتلو إياك نعبد وإياك نستعين في سورة الفاتحة؟ وهذه الآية إياك نعبد وإياك نستعين هذا هو التوحيد. كيف؟ العبادة لله والاستعانة بالله هذا هو التوحيد. لا شك لا نجد لفظ التوحيد في كتاب الله تبارك وتعالى، لكن نجد معنى التوحيد ومفهومه في كتاب الله تبارك وتعالى. فكذلك لا نجد لفظ التقليد في الحديث البخاري، لكن نجد معنى التقليد ومفهوم التقليد في صحيح البخاري. فسبحان الله، ما أحسن قول أستاذي فيقول: لا ينكر التقليد إلا الذي لا يعرف القرآن والسنة، أما الذي يعرف القرآن والسنة فهو يقلد، فلا بد عليه التقليد. فأسأل الله تعالى أن يشرح صدورنا لفهم العقائد والمسائل ويوفقنا لخدمة الدين.